بونجور تو الموند، سمحوا لي قطعت الفيديو. المهم علاش قطعته؟ حيت اليوتيوب كنلقى مشكل فاش كنبغي نحط الفيديو في يوتيوب بحكم خدام بغير الكونيكسيون ما خدامش بالويفي. المهم غنحاول نقسم داكشي، درت لو شون دابليكاسيون واحد التقديم اللي هو عام، ودابا عاد غادي نبدا في لي ميثود. اول ميثود هي لا ميثود دي بوين اكستريم. شنو هي لا ميثود دي بوين اكستريم؟ هي une méthode simple et rapide mais l'accent sur le début et la fin a principe de trouver les coordonnées d'une droite de type y égale à x plus b afin de trouver une prévision inconnue. كيفاش؟ اول حاجه لا ميثود دي بوين اكستريم هي واحد الميثود اللي هي سامبل رابيد، يعني واحد الميثود اللي هي سهله. شنو هو الهدف ديالها؟ علاش غنمشيو بالضبط؟ غنمشيو لو ديبي اي لا فين دو برينسيپ. اي لا فين اللي غيكون مثلا عندنا واحد الجدول، غنمشيو للشهر الاولاني والشهر الاخراني باش نوجدو لي كوردوني دون دروات، حيت لا ميثود دي بوين اكستريم كتوجد لينا واحد دروات اللي هو لينيير توجور سيكري كوم y تيغالا ا x بلس b. شنو هو الهدف منه؟ باش نوجدو واحد البريفيزيون انكوني، واحد المخطط اللي هو انكوني. مثلا واحد الشهر ما عرفناش، مثلا عندنا جونفيي فيفري مارس افريل ماي وما عندناش جوان. هنا غادي نستعملو هاد الميثود دي بوين اكستريم باش نوجدوه. الميثود الثاني اللي هي ميثود دو ماير او دو لا دوبل موين. هاد الميثود عندها علاقه بلا موين. consiste d'abord à diviser une série en deux groupes égaux pour dégager et trouver une prévision. هي الهدف ديالها هو نوجدو واحد البريفيزيون، ولكن بطريقه اخرى كنستعملو لا دوبل موين. كنقسمو داك الجروب او بيان ديك السيري لدو جروب، باش كل جروب كنديرو ليه الموين ديالو. مثلا عندنا لي ريزيلطا وشيفر دافير، غنديرو الريزيلطا الموين ديالها، ابري غنديرو الشيفر دافير حتى هو داك الموين ديالو. والميثود الثالثه هي لا ميثود دي moindre carré. Cette méthode est très précise, consiste à déterminer la droite théorique dont des coordonnées sont la moyenne arithmétique de toutes les données. هنا كنستعملوا لا موين arithmétique ديال تو لي دوني. المهم هادي ما غنتعمقش فيها، غنخليوها حتى الحصه الجايه. دابا غنحاول ندير غير واحد لابليكاسيون في لا بروميير ميثود اي لا دوزيام ميثود. لا ميثود دي بوين اكستريم اي لا ميثود دو ماير. ناخذ واحد l'application. Un contrôleur de gestion cherche à prévoir et comparer les résultats réalisés par l'entreprise en fonction du chiffre d'affaires au sein des temps. Les mots. واحد الكونترولور دو جيستيون بغا يحاول يبحث لينا ويقارن داكشي اللي حطو في الاول، دوك لي ريسورس اللي حطو في الاول بدوك النتائج اللي وصلوا ليها. à comparer les résultats ويحاول يقارن لنا دوك لي ريزولطا اللي خرجوا لهم اون فونكسيون دي شيفر دافير، كاع دوك لي شارج اللي استعملوا دون لو طون. المهم عندنا جونفيي فيفري مارس افريل ماي اي جوان. عندنا لي ريزولطا، الريزولطا ديال جونفيي 0.7 0.7. لا ريزولطا دو فيفري 0.74. La résultat de mars 0,9 et la résultat de avril 1,1 et enfin la résultat de mars 1,261 et la résultat de juin ما عندناش. هذا هو الانكوني اللي عندنا هنا اللي غنبحثوا عليه، اللي كنا هضرنا عليه في الاول في الديفينيسيون ديال لا ميثود دي بوين اكستريم. الشيفر دافير بطبيعة الحال هو عندنا 10 11 15 اي 20 24 اي 25. كما هضرنا في الاول لا فونكسيون دون لا ميثود دي بوين او بيان دون تو لي ميثود سيكري
بويسكو اون فونكسيون لينيير. شنو هي فونكسيون لينيير؟ هي واحد فونكسيون اللي طالعه علينا، كيطلع لينا شيفر دافير و لو ريزولطا. مثلا الا درنا لو ريزولطا في محور الاراشيب اي لو شيفر دافير في محور الافاصيل، غادي نلقاو بان هاد الفونكسيون غادي في واحد الاتجاه اللي هو تصاعدي، وغادي نيشان مع الاصل ديال المعلم. دونك قرينا بانها واحد فونكسيون اللي هي لينيير، قريناها ديجا في لاناليز. دونك هذه هي الفونكسيون لينيير، كتكتب على شكل y تيغالا ax بلس b. غنحاولوا نبداو الكوريجي ديال لابليكاسيون ديالنا. اول حاجه عندنا الجدول هو كالتالي: عندنا جونفي 0.7 0.74. المهم راه قلنا داكشي. كيفاش غادي نخدمو بهاد الميثود دي بوين اكستريم؟ غادي نحاولوا نركزوا فيه على لو ديبي اي لا فان. كما قلنا في الديفينيسيون، لو ديبي شنو هو؟ لو موا جونفيي. لو موا جونفيي عندنا 0.7 في لو ريزولطا اي 10 في لو شيفر دافير. اي الموا الاخر اللي هو ماي عندنا 1.261 اي في لو شيفر دافير عندنا 24. شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو وغادي نحطو الفونكسيون اللي هي كتكتب ديك الفونكسيون لينيير اللي هي y تيغالا ax بلس b. عندنا y هي لو ريزولطا، وعندنا x هو لو شيفر دافير. دونك غنمشيو غنعوضو 0.7 تيغالا 10 فوا a بلس b، والثاني عندنا 1.261 تيغالا 24 a بلس b. هذه هي الثانيه. غادي نحاولوا نقصوا الاولى من الثانيه. فهمتوا كيفاش درنا ليها؟ هيا 0.7 تيغالا 10 a. هيا 10 a 10 غادي نضربوها في a، طبقنا غير هذه. والثانيه حتى هي لا ميم نفس الطريقه، حتى هي خدينا 1.261 و 24. هذه هي y، وهذا هو x اللي هو لو شيفر دافير. غنشدو عادي. عندنا نظمه. كيفاش تنحلوا النظمه؟ دائما تنحاولوا نقصوا الثانيه من الاولى وبيان شي طريقه اخرى. المهم في هنايا غادي نديروا المعادله الثانيه ناقص المعادله الاولى. الا حسبنا بكالكولاتريس، المهم غادي نقصوا 1.261 ناقص 0.7. داكشي على التوالي، فهمتي؟ غنقصوا هذه من هذه وهذه من هذه وهذه من هذه. يعني 1.261 ناقص 0.7 كتساوي لنا 24 اق ناقص 10 اق زائد بي ناقص بي، اللي هي هكا غادي تخرج لينا هي 0.561. هادي ناقص هادي اللي حسبتو في كالكولاتريس كتساوي لينا 14 ا، اللي هي 24 ا ناقص 10 ا. اما البي مع البي راه غيمشيو بطبيعه الحال، زائد بي ناقص بي غتعطينا زيرو. هذه معادله من الدرجه الاولى. دونك غنجبدو ا اش كيساوي لنا 0.561 على 14 يعطينا 0.04. باش غنجبدو بي عندنا y تيغال ax زائد بي. دونك باش نجبدو بي غنمشيو غنعوضو في شي وحده من هادو. عندنا ا يعني خاصنا غير بي، مثلا 0.7 كتساوي لينا 10 في 0.04. غادي تحسبوها ابري، غادي تحاول نقص هادي من هادي غتعطيك بي اللي هي 0.3 الا حسبتو بكالكولاتريس. المهم طريقه واضحه اللي غنغومبلاسيو ا و بي في ليكواسيون. المهم اللي غنبلاسينا ا في ليكواسيون واحد اون تروف بي. دونك الريزولطا اون سي كو الريزولطا سيكري ا اكس زائد بي، وقلت لكم بان الريزولطا هو y كتساوي لينا ا وشيفر دافير اللي هو اكس ا اكس زائد بي. المهم هي الريزولطا. حاولنا نعوضو الشيفر دافير هو عندنا اللي هو 27 ديال لو موا اللي كنقلبوا عليه اللي هو جوان، باش نلقاو لا بريفيزيون او بيان y اللي غادي نلقاوها 1.38 الا حسبنا بكالكولاتريس. المهم كلشي عندنا لي بارامتر كاملين اللي هما ا بي اكس y غادي نحاولوا نجبدوها. دونك لو ريزولطا دي بريفيزيون دي موا
juin et 1,38 avec la méthode des points extrêmes. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ميثود. دابا غنحاولوا ندوزو لا ميثود الثانيه اللي هي لا ميثود دو ماير. ندوزو لا ميثود دو ماير اللي هي نفس الطريقه. غنعتمدوا على لابليكاسيون لي دي اس اللي خدمنا فيه النيش. المهم كما قلت لكم بان الميثود دو ماير كتعتمد على لي موين ديال ايغريك اي لي موين ديال اكس، لي موين ديال الريزولطا اي لي موين ديال الشيفر دافير. غنحاول نديرو لي موين كيما ولفتو في ستاتيستيك. ولكن شنو عندنا هنايا 3 ديال الشهر وعندنا هنايا 2. المهم ديما باش يكونوا عندك 5 ديال الشهر والمو اللي كنقلبوا عليه هو السادس، يعني عندك غير 5، عندك واحد العدد اللي هو فردي، كنديروا افونتاج 3 اشهر الاولى وعاد كتبع ديك 2 شهور الثاني. اما اللي عطاوك 6 مثلا عطاوك جويي اللي هو الشهر السابع، عطاوك 6 وعطاوك جويي، راه ساهله، غنقسموا 3 شهور 3 شهور. لا هنا غنعطيو افونتاج 3 شهور الاولى. كنتمنى تكونوا فهمتوني. المهم ندوزو عندنا الموايين ديال ديال ايغريك ديال الريزولطا. غنحاولوا نجمعوا لي 3 ريزولطا des 3 premiers mois, les mois janvier, février et mars. 0,7 plus 0,74 plus 0,9 sur 3. نقسموها على 3 كما عرفنا في الموايين. داك المجموع ديال لي زوبسيرفاسيون على نومبر دي زوبسيرفاسيون. المهم يعطينا 0,78. غندوزو الموايين الثانيه حتى هي لا ميم. عندنا بقاو لينا 2 مواق اللي هما مارس افريل اي ماي، حتى هما نفس الطريقه 1.1 زائد 1,261 غنقسموها على 2 غتعطينا هكا. هادي بالنسبه لي ريزولطا. ندوزو للشيفر دافير حتى هو نفس القضيه. 3 شهور الاولى عندنا 10 11 15 واش 3 شهور الثانيه غنقسموها على النومبر ديالهم اللي هي هادي، هي 10 زائد 11 زائد 15 على 3 كتساوي لينا 12. والثانيه هي 20 زائد 24 على 2 كتساوي لينا 22 بالنسبه للشيفر دافير. الثاني كيفاش تنحسبوها؟ نفس القضيه. عندنا إيكغيك 1 كتساوي لينا إكس 1 فوا أ زائد بي. هاهي إيكغيك 1 هاهي إكس 1. حنا راه ديجا شفنا بان شنو هي الفونكسيون كتساوي لنا إيكغيك كتساوي لنا ا إكس زائد بي، وقلنا بان إيكغيك هي الريزولطا و إكس هو لو شيفر دافير. يعني لا ميم استوار. هنايا سمينا عاد حاولت نغير، درت الشيفر دافير الموايين سميتها إكس بار، وبالنسبه للريزولطا درت إيكغيك بار غير باش تفهموا ويبان لكم الفرق. المهم كما غادي نعوضوا اللي هي 0.78 هي عندنا 12 ا اللي هي عندنا زائد بي تاني في الثاني 1.18 22 ا. وغنحاولوا تاني عندنا نظمه، يعني غنقصوا ليكواسيون 2 من ليكواسيون 1 وتعطينا 0,4 تيغالا دي فوا ا. كيفاش درنا ليا 1.18 غادي نقصوه من 0.78 22 ناقص 12 بي ناقص بي هي 0، يعني غتبقى لينا غير هادو. دونك على التوالي راكم فهمتوا معايا. دونك معادله من الدرجه الاولى، دونك 0.4 على 10 غتعطينا 0.04، ومنها غادي نمشيو نعوضوا بشي ايكواسيون من هادو اللي عوضتوها غتلقاو 0.3 بي. Ce qui nous donne que le résultat des prévisions des mois juin avec la méthode de Mayer est égal à 1,38. كيفاش درنا ليها؟ شدينا الريزولطا كيساوي لينا الشيفر دافير فوا ا بلس بي كيساوي لينا 27 في 0.04 بلس 3 لي بارامتر كامل عندنا 27 اللي خطيناها. ها هي 27 ديجا عاطينا لينا باش نجبدو ديك البريفيزيون. المهم تقريبا انتم لقيتو نفس النتيجه بالنسبه لا ميثود دي بوين اكستريم ولا ميثود دو ماير.
ديما خاصكم تلقاو نفس الريزلطة بلي ريزلطة بجوج. هنا كنستعملو لي موين، وفي الاولى عادي كنستعملو ايكواسيون. راكم شفتو. كنتمنى يعجبكم الفيديو، كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، واللي ما فهمش شي حاجه يحطها ليا في كومونتير وانا غنحاول ندير المجهود ديالي وكثر. وان شاء الله راه مازال غادي نكتب بزاف ديال لي فيديوهات، ونحاول نخدمو دي زيكزام وسيريات، بزاف ديال الحوايج باش تفهموا اكثر. وبسلام عليكم.